السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي، مسار دولي أو مسار عام. غادي نكملو الدروس ديالنا. كنا توقفنا عند الدرس الثالث ديال اللغة الفرنسية. دابا غادي نكملو لا سيكونس نيميرو 5. أنا لا سيكونس نيميرو 5 rédiger des actions successives et inscrire dans un dialogue. حنا كنا شفنا في الدروس اللي قبل، شفنا لو كونت كيفاش دايره، لو كانفا ديالها، مناش كتكون من الديبي لاكسيو لو فان. شفنا لا ديسكريبسيون، شفنا فيرب افوار، فيرب ايتر في لامبارفي، شفنا دي فيرب في لامباسي سامبل، وشفنا بورتري فالوريزون اي لي فالوريزون. دابا غادي نكملو، غادي نشوفو كيفاش ندخل احداث في شي قصه، كيفاش ندخل احداث في شي قصه ولا في ديالوج. لان الديالوج كيكون من المكونات ديال القصه. ما يمكنش ندير شي قصه ما فيهاش ديالوج. غالبا اي قصه كيكون فيها ديالوج. هاك الاحداث كيفاش كندخلهم؟ حنا عندنا في لو كانفا ديال لو كونت قلنا عندنا الديبي لاكسيون فان. كنا شفنا الديبي. دابا غنشوفو لاكسيون. عندنا هاد لاكسيون هذا باغ اكزومبل فيه اكسيون 1 نيميرو 1. هاد لاكسيون 1 ملي كنقول اكسيون اي حدث، اذا الامر كيتعلق بشي فيرب. باغ اكزومبل الي. ملي كنقول اكسيون كنقول فيرب، باغ اكزومبل فيرب الي. كيتبعو ولا كيليه اكسيون نيميرو 2 كيكون حتى هو فيه فيرب، باغ اكزومبل فيرمي ولا كيلكو فيرب. يليه ايضا فيرب لاكسيون نيميرو 3 اللي كيكون عباره ايضا عن فيرب. اللي فاش كنقول اكسيون دي فيرب، باغ اكزومبل سورتير خرج. وكيجي من بعد اكسيون نيميرو 4 كيكون تا هو فيه فيرب، باغ اكزومبل مونجي. ويليه عدة اكسيون ما كنتوقعوش عند 4، سواء كانت عندنا 4 ولا اقل من 4. المهم هذا غير واحد المثال. اذا انايا ملي كنبغي ندير واحد لاكسيون في واحد لو كونت، ندخل لي زاكسيون في واحد لا كونت وفي الديالوج، كنستعمل دي فيرب في هاد لي زاكسيون. غنشوفو باغ اكزومبل لي فيرب دو موفمون، افعال ديال الحركه، ديال الموفمون ديال الحركه. عندنا لي فيرب دو موفمون، عندنا هنا الموفمون اللي كندير، وعندنا لي فيرب اللي كيناسبوها فيرب كورسبوندون. باغ اكزومبل الا بغيت ندير الموفمون ديال لو ديبار ديال الانطلاق، لو فيرب كورسبوندو بارتير انطلق. في الانطلاق كندير بارتير. في لاغيفي في العوده كندير اغيفي رجع. في لو ديبلاسمون التنقل كندير سو ديبلاسي تنقل. في لا ديسونت في النزول كندير ديسوندغ نزل. في لا سورتي كندير سورتير خرج. وفي لا مارش في المشي كندير مارشي. عندنا بزاف ديال لو موفمون وبزاف ديال لي فيرب ديالهم. حنا كنشوفو غير بعض الامثله باش يعطينا شي نص نتعرفو كيفاش نستخرجوهم، كيفاش نتعاملو معاه. كيجي عندي من بعد في هاد لا سيكونس هادي ايدونتيفي ان ديالوج دون زان كونت. كنشوف الديالوج في واحد القصه. قلنا بان لو ديالوج كيتستعمل بزاف وغالبا في القصه. يعني ميمكنش عندي شي قصه كبيره ولا قصه كما بغات تكون وما نستعملش فيها الديالوج. ما يمكنش ما نستعملش فيها الديالوج. عندنا اول حاجه الديالوج اوكيب اون بلاص امبورطون دون لو روسي. قالك بان الديالوج كيحتل واحد المكانه كبيره في القصه. كونتيان من المكونات ديال الديالوج هذا باش كنعرف واش عندي ديالوج في القصه ولا ما عنديش. كيكونوا فيه هاد لي كومبوزون هادو. كيكون عندي لي تيغي، هاد العلامات هادو في البدايه ديال السطر. كنشوف التيغي الاولى قدامها كتابه، التيغي الثانيه وسو سويت. كيكون عندنا لي غيومي هما هادو كتكون وسطهم هنا الكتابه. كتكون عندنا مثلا غيومي هنا وغيومي هنا وسطهم كتابه. وكيكون عندنا بوين دانتيغوغاسيون وبوين ديكسكلاماسيون، علامات استفهام وعلامات التعجب. كيكون عندي دو بوين قبل لي غيومي. كيكون عندي دو بوين عاد لي غيومي. كيكون عندي لي فيرب انتروديكتور. وهذا هو اللي كيهمنا حنا في الدرس هذا، لي فيرب انتروديكتور. هاد لي فيرب هادو انتروديكتور هما اللي عندي هنا غادي نشوفهم. لي فيرب انتروديكتور est le verbe
qui se trouve dans le discours ou dialogue. هاد لي فيرب انتروديكتور هما بحال كيتعتبروا بحال لي فيرب ديال التقديم ولا ديال التسمية ولا هاد لي فيرب انتروديكتور كيكون عندي بزاف لو ديالوج ولا في ديسكور في شي خطاب خطاب ولا في ديالوج حوار. car il sera à nous introduire un acte de parole. ديك علاش كيكون عندنا في ديسكور ولا في ديالوج كيكون عندي كار علاش لانهم كيعرفوا لي انترودوير كيعرفوا لي واحد الاكت دو بارول واحد الحدث ديال الكلام هاك الفيرب كيعرف لي شكون اللي قال هاك الحدث. parmi هاد لي فيرب انتروديكتور il y a des verbes qui servent à من هاد لي فيرب انتروديكتور عندي لي فيرب اللي كي ديال دوني اون انفورماسيون. من بين هاد لي فيرب انتروديكتور كاين لي فيرب دوني اون انفورماسيون كيعطيونا المعلومه. باغ اكزومبل دير قال انفورمير اعلم جاي من انفورماسيون انفورمير ولا افيرمي هي اكد اكد هادو كيعطيونا واحد المعلومه. مثلا ملي كنقول احمد دي زعما كنقول احمد شنو قال عطانا واحد المعلومه. ولا احمد انفورمي ولا افيرمي اذا هادو ديال الانفورماسيون. كاين اللي كنستعملوهم بوغ بوز اون كيسيون باش كنطرحو واحد السؤال بحال دوموندي طلب احمد دوموند ولا انتروجي هي استجواب طلب او استجواب ولا دوني اون ريبونس ولا كنطرح بهم واحد اجابه بحال ريبوندر كنقول احمد ريبوند. اذا كما كتلاحظوا عندنا لي فيرب انتروديكتور كنستعملوهم في الديالوج. هاد لي فيرب انتروديكتور كنستعملوا بزاف في الديالوج هما كيعرفوا لينا واحد الحدث ديال الكلام واحد لاك دو بارول كيكون بزاف في الديسكور ولا في الديالوج. قلنا عندنا من بينهم اللي كيعطيونا واحد المعلومه دير انفورمير افيرمي ولا بوز اون كيسيون دوموندي انتروجي ولا دون اون ريبونس ريبوندر. نشوف واحد ليكزومبل هنا. il dit en souriant je suis d'accord. il dit en souriant je suis d'accord. قال وهو مبتسم je suis d'accord أنا أوافق. قال مبتسما أنا أوافق. كما كتلاحظوا هنايا هنا عندي ديالوج عندي لي تيري دو بوين دو غيومي مزيان. عندي هنا هاد الفيرب هذا دي عندي هنا برونو ال هنا عندي دي فيرب دير لي فيرب دير كما كتلاحظوا هاد لي فيرب انتروديكتور. قال لي مبتسما انه يوافق. اذا لي فيرب انتروديكتور كيعرفوا لينا كي انترودوير ان اكت دو بارول. هاد لي فيرب هادو كيعرفوا لينا واحد الحدث ديال الكلام سواء في الديسكور ولا في الديالوج. الى هنا نكون قد وصلنا لنهاية هذا الفيديو هذا. نتمنى الشرح ينال اعجابكم. ما تنساوش تشاركوا مع الاصدقاء ديالكم وتبارطاجيو الفيديو وديروا ابوني للقناة وديروا لايك للفيديو.